السلام عليكم الاصدقاء ديالي، خوتي العزاز، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم خوكم انوار من قناتكم وقناتنا انوار برو. اصدقاء ديالي، مبروك الفريق الوداد الرياضي البيضاوي من السان داونز. عرفتوا الاخوان ديالي الجزائريين شحال هضروا بان السان داونز هي اللي كاين والوداد ما غاديش تاهل، والسان داونز هي اللي كاين ودارت وضربت الاهلي ودارت ودارت وفعلت وتركت وقهروني. ولكن اليوم الوداد الرياضي البيضاوي برهن للعالم بانه عملاق في عصبه الابطال الافريقية والنهائي مغربي، الحمد لله. اصدقاء ديالي، غادي نخليكم تشوفوا الملخص ديال المباراه، انتم حكموا وعطوني الاراء ديالكم من خلال التعليقات. سير واحد السيمانة والاعلام الجزائري كيهضر على الوداد. اصدقاء ديالي، غادي نخليكم نتوما اللي تشوفوا الفيديو وحكموا. بغينا partage، بغينا اللايكات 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 الاخوان، باش الفيديو يوصل لجميع المغاربة في جميع انحاء العالم. اصدقاء ديالي، ما غاديش نطول عليكم، دوزوا نشوفوا الفيديو ونتلاقاو في النهاية ديالو. اصدقاء ديالي، خوتي العزاز، كنتمنى تكونوا استمتعتوا معنا بهذا الفيديو، كنتمنى تعطيوني الاراء ديالكم من خلال التعليقات. الناس اللي مازال ما داروش لينا like، ما كرهتش تبركونا على ذاك ال like وتبارطاجيو الفيديو باش يوصل لجميع المغاربة في جميع انحاء العالم. اما الناس اللي ما مشتركينش في القناه، ما كرهتكمش خوتي العزاز تشتركوا في القناة وفعلوا الزر ديال الجرس. ها العار لما بركوا على like، بركونا على ذاك ال like وخليو الفيديو يتبارطاجا ويوصل لجميع المغاربة. ان شاء الله ولي في راسكم بزاف. كيف العادة كان معكم خوكم انوار من قناتكم وقناتنا انوار. ان شاء الله ولي في راسكم. السلام عليكم.